دعمه لرافائيل جبور. بتمنى لرافائيل انه يستمر بستار اكاديمي. رافائيل شاب عنده كثير مواهب بعد ما شافتها العالم. بحب انه اكثر يركز بالصفوف وصوتوا له. ميرسي.